علاه راكم تحرقوا رباني؟ حبك بلي واحدين لقيتهم معولين زعما وشي يهضروا، قال لك بلي انا موجدين صوالحنا، موجدين موتور 40، موتور 40 رايحين 15 واحد. ربا سلحفاة البحر تمليك بيهم normal في الطريق، تقول انا نجري اكثر منكم في حبك tellement تضرب سيمانه باش توصل، خاطر تضرب سيمانه صاحبي موتور 40 شغل واحد راه يحسب باش يدير جول، حسب قرايه وعندها زوج كيما هكا غادي تمشوا، والله العظيم صاحبي غادي تمشوا كيما هكا موتور 40. انا عباك باللي تضربوا سيمانه في البحر، غادي كي توصل عندك couleur تاع سردينه، كي توصل direct للبحر تلقى واحد اسبانيولي رافد سباطة تكسل على ظهرك يكررتك كي سردينه، يقلع عليك ديك ال brillant هذاك الراب الراب الراب. ربك طيق بالك موتور 40 تاع الشيطان، ويسقسيك موتور 40 شحال فيه محمر.